اغلب اللوحات اللي تحطوها في بيتكم فيها اسحار. هاي وحده وهاي الثانيه، والان نفرجيكم الثالثه. طبعا راح افرجيكم كيف يكون فيها سحر. شايفين؟ طبعا الان اللي يشوفها آية الكرسي ودعاء، تمام؟ وهذه نفس الشيء وهي نفس الشيء. راح افرجيكم انه كيف موجود فيها السحر. طبعا هاي ما فيها شيء الان هنا، ما فيها شيء الان هنا. طلعوا انظروا على الداير، هذه اسماء شياطين وجن. فهمتم علي؟ مثلا كاتبين هنا هيك هاي اسماء جن وشياطين. فالسحر هنا يكمن باستغاثات شركية بالجن والشياطين. هذا واحد. هذه نفس الشيء. طلعوا الآن أنت من نفسك راح تطلع الداير. طلع الداير إيش مكتوب؟ شايفين؟ لكن بالنص دعاء. ممكن حتى هذا الدعاء يكون فيه أشياء يعني شركية واستغاثات بدعية. فمثلا هذا كمان اسم. فهمتم علي؟ وهذه نفس الأمر. الآن شايفين؟ ممكن يكون هذا سحر محبة مثلا، أو فباستغاثات شركية وبدعية. طبعا هاي الآن راح أفرجيكم كيف نسوي فيها. هاي لابد فورا وضعها في الماء المرقي مع الخل والمسك والملح والماء الورد. ممكن إنك تسحب هذه وتحطها في شو اسمه، بعدين تنشفها وتحرقها بعيد عن البيت. ممكن البرواز مثلا، هذا إذا أردت أن تستخدمه في شيء آخر، مثلا هي تحط صورة تستخدمها ما في حرج، لكن إنك تبخها كامل وتنقعها في الماء المرقي، بعدين تسحب هاي تكبها وتستخدم الباقي. حياكم الله. انتبهوا من الأشياء اللي تحطوها في بيتكم، لأنها والله خطيرة جدا. وسبحان الله ما نكاد ندخل بيت إلا نجد هذه الأشياء موجودة في البيوت. لكن هم حريصين إنه دائما ما يفرجوك السحر ويفرجوك الأدعية والأذكار. وطبعا هذه كلها يعني تعد من باب التمائم، لأنها معلقة في البيت، لا أحد يقرأها ولا أحد ينظر إليها. حياكم الله.